احجام كلش كبيرة والوان حلوه، الاخضر، الوردي، الازرق، كل الالوان توفرت. والقطعه اليوم ب1000 دينار. عندنا الموديل كلش حلو قوي كلش، 4 بايات طبعا يستحمل اي ثقل، موديله حلو، سعره 45. توفرت وجبة جديدة من الكابسه مال الصاج الاصلية، حجم الكبير 28,000. شوفوا لنا السلات الحلوة اليوم، مال ثلاجه، مال ترتيبات، مال حمام، مال شامبوات، شوفوا لنا موديلات الجنط الحلوة، بناتيه، ولاديه، موديل كلش حلو راقي. اليوم توفرت فرشه مال الحمام، بس فتشي باعوا الشعر مالتها فتشي درجه اولى. عندكم موديلين تجي خشن وناعم، موديلها كلش حلو نازكه، و2000 دينار القطعة. شوفوا لنا موديلات الجنط الحلوة للاطفال، باعوا لنا الموديلات ولادي، بناتي، والحجم كبير، والخامه مالتها تخبل، والعروض اليوم 5000 دينار. اليوم جبنا لكم شغلات حلوة، هذا صبغ للاعمال اليدوية. شوفوا لنا جمال الاوفن اللي توفر. اليوم جبنا لكم منظف دواخل ما. تعالوا شوفوا عروض المنظفات. فوم مال تنظيف مال المجاري، طبعا هذا فوم باع الفوم مالته 1000 دينار بس، هذا خاص تنظيف المجاري والمغاسل. تعالوا شوفوا لنا المطريات مال حبط، مال شاي، مال قهوة، مال دوام، فد شي خبر. طبعا هاي يجي شاشة بيها طلع لك درجه الحرارة، هاي لزقه، وكل الالوان موجودة، اسود، احمر، المصري مال الشاي، مال القهوة، وستيل من جوا، والعرض ب 4000 دينار اليوم، ب 4000. شوفوا لنا اليوم الرحلة والكرسي، طبعا نقشات هواي عندنا ساده وعندنا نقشات. هذا الاثنيناتن يتطبقن ويتصفطن وينضمن، وشو ما تريد تستخدمه تقدر تفتحه وتستخدمه. والرحلة هم كذلك تتطبق، العرض مالتهن 25، ويستحمل اي ثقل، قوي كلش، يستحمل اي ثقل، 25,000 بس. تعالوا شوفوا لنا اليوم الموديل مال تنظيف مال الحمامات، طبعا سيليكون، طبعا اليوم القاعدة مالته، الفرشة مالته فشي سيليكون، هاي موديلات جديدة نازله، والعروض اليوم ب 2000 دينار. شوفوا لنا هذا الرف، طبعا مال تصفية، تقدرون تستخدموه مال غراض، تقدرون تستخدموه مال تقديميه، مال اكل، كلش حلو، 3 طوابق خشب، والعرض مالته اليوم 10,000 دينار. شوفوا لنا اليوم هذا الميز صف الشربايه، متجر حلو، خشب، شيء قوي، والعروض مالته بيش اليوم 5 مرتب، والقلاصات ويا ذهبي، والزيت كامل 12، اكو السادة مالته 6000. شوفوا لنا الموديلات الحلوة اليوم 5000 دينار، 5000 دينار القطعة. شوفوا لنا العلة اليوم الذهبية ويا القلاص، موديل حلو 4000 دينار، والشفاف مالتها ب 2000 دينار. شوفوا لنا السيتات الحلوة، وعندنا الشيء الراقي، الحجم الكبير ويا الماعون مالته حجم كبير، 5000 دينار السيت اليوم. شوفوا لنا الموديلات الحلوة مالت الاسات، سيت 6 قطع 1500 بس، 1500. شوفوا لنا عروض اليوم، استكاين ويا المواعين مالتها، الحجم الكبير التركي double 5000 دينار كامل السيت، 5000 السيت. شوفوا لنا الموديلات الحلوة، باعوا لنا الكاسات الحلوة، والسيت ب 2000 دينار. موديلات هواي من اليوم توفرت زجاجيات، وكلها تخفيضات، وكلها عروض حلوة ان شاء الله. شوفوا لنا موديلات الخضار حلوة، هذا موديل، هذا موديل ثاني، 5000 عروض اليوم، 5000 دينار. شوفوا لنا الموديلات الحلوة، والورد الابيض الحلو 35,000 اليوم. شوفوا لنا الموديلات الكرز والشجر الكبير، والاسعار اليوم 35,000. شوفوا لنا العروض حلوة، وكلها كريستال اليوم، و3000 دينار السيت. شوفوا لنا العروض حلوة، وكلها كريستال اليوم، و3000 دينار السيت. شوفوا لنا العروض حلوة، شوفوا لنا هذا السيت يجي 6 قطع، كاسات حجم كبير، باعوا لي الحجم، والعروض اليوم 6 قطع ب 2000 دينار. 要慢慢习惯生活的难，勇敢面对每一个难关。 شوفوا لنا هذا الموديل مال الفقاعات كلش حلو، موسيقته والفقاعات 5000 اليوم التنزيلات. موديل مسدس فقاعات كلش حلو، موديله حلو ب 2000 دينار عروض اليوم. بل شوفوا لنا عروضه حلوة، الموديلات الحلوة. شوفوا لنا القلاصات شي درجه اولى، 2.5 السيت اليوم، 2.5. نعرض الموديلات الحلوة، كريستال شي درجه اولى، الحجم الكبير مو صغير. 2000 دينار ال set اليوم، 2000 دينار. شوفوا لنا جمال قاعدة الكنس ويا القاعدة مالتها، واكريليك وشي مرتب كامل، acrylic ال box مالته، والسعر اليوم 3000 دينار بس. عندنا موديل اليوم مرتب، تجي خانتين مفتوحه، رف قلاب هنا، خانه كبيرة بالنص وثلاث خانات جوا، ورف قلاب من هنا. ارتفاعها تقريبا 180، العرض مالتها 75 يجي. موديلها حلو، سعرها حلو، 85000. قلنا الموديلات الحلوة مال الميداليات، طبعا هاي كلها ميداليات ويا الفرو مالتهم، هواية موديلات والوان هواي، وكلها على شقد؟ باعوا لنا الجمال 500 دينار قطعه، هاي 2000 قاعدة تنباع 500 دينار قطعه. عندنا اليوم موديل تعال قرب لي، العرض 100 يجي، مكتبه داخلية مفتوحة، بابين يجي منها، كلش عملاق الخزن فوق تعاليق، جوا رفوف، رايتين يجي وجه بي، ويا المراية يجي سعره 150، بدون مراية اذا طلبوه سعره 150.